بركة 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 من استهلاك الفيديوهات اللي كيخصوا فاجعة الزلزال ولا التسونامي ولا العواصف اللي وقعوا في ليبيا. بركة بركة بركة. الناس وصلت لواحد الدرجة انها تولي عندها هلع وتولي عندها فوبيا واللي مخلوعه، تولي الماكلة ما تاكلهاش، النعاس ما تنعسوش بسبب هاد الصور الفيديوهات اللي كيتناولوا. دخل الفيسبوك تلقاه، دخل الانستغرام تلقاه، تيك توك تلقاهم، تحل message على الصباح تلقى واحد مصيفطك فيديو ديال واحد ميتين با ومو وعائلته. تخرج تبغي تنعس يصيفطك واحد فيديو تلقى طايحين من الدار وبقاو غير دراري صغار بوحدهم. انت شنو غدير؟ اش غتغير؟ واش غتغير لهم شي حاجة في الواقع ديالهم؟ كارثة طبيعيه. الناس مسؤولين والدولة قايمة بالواجب ديالها، الحمد لله والشكر لله والحمد لله على هذا البلد هذا الامين. قايمين الناس بالواجب ديالهم، كل واحد غادي يمشي داكشي اللي كيستاهل راه غادي يوصل له، داكشي اللي غيحتاج راه غيوصل له، الحمد لله. الناس تلاحموا وتعاونوا، هذا الشيء اللي بغينا يكون. بركة بركة من.